السلام عليكم خوتي خواتاتي، مرحبا بكم في هذا الدرس الاخير ديال لا فورماسيون ديالنا. كنتمنى انكم استفدتوا معنا بزاف ديال الحوايج لحد الان. وفي هذا الدرس الاخر غادي نشوفوا التسويق عبر الانترنت، غنفهموا بزاف ديال الحوايج زوينه، وكيفيه تحويل العمل ديالك ولا الهوايه ديالك الى اعمال تجاريه. توكلوا على الله، نبداو. اون كومونس، غنبداو ان شاء الله بتقنيات التسويق. تقنيات التسويق كتبدا خوتي خواتاتي بواحد لو بوزوان، يعني شي واحد محتاج شي حاجه في انترنت، اللي هو هاد السيد كيقلب على شي سيت، كيقلب على شي فورماسيون، كيقلب على شي شين يوتيوب، كيقلب على شي برودوي. مهم عنده شي مشكل، الله يكون في العوان، باغي يحل هاد المشكل. اشنو كيدير؟ كيقلب. هاد الناس هادو اللي عندهم لي بوتيك اون لين، وعندهم كي بروبوزيو لي برودوي اون فونكسيون ديال هاد لا دوموند ديال هذا. مثلا هذا كيدير شي كلمه في جوجل هنا باش كيتكلاساو لي سيت في جوجل. يعني الناس اللي، وهاد لا هاد لا تكنيك كتسمى لو ريفيرونسمون ناتوريل، وغادي تسمعوا بها في هاد العالم بالاي سي او. يعني كيفاش تكلاسا مزيان في شي كلمات ريشيرش. يعني واحد السيد كيقلب على شي حاجه في جوجل، كيدير واحد الكلمه، كيفاش انت تكلاسا انت الاول. جوجل داروا واحد التقنيات اللي هما ساهلين، كيعرفوا لا بيرتينونس، كيعرفوا الموضوع داك السيد واش معقول واش ماشي معقول. عندهم بزاف ديال لي زانجينيور اللي كيخدموا، عندهم دي زالغوريثم اللي واعرين بزاف، وباش يديتيكتيو باش يعرفوا شكون الواعر وشكون اللي تكلاسا الاول. وكاين اوسي لي مويان دو كومونيكاسيون، سيتير فيسبوك و تويتر، انستغرام. هادو دي تكنيك اللي كيعرفوا هاد الناس هادو بلي برودوي ديال هاد الشركات وهاد لي ماركتور. وكاين بزاف ديال لي تكنيك اللي خصو يكون فيها هو اللي كنسميوه لو كوبي رايتين. خصو يكون كوبي رايتين مزيان، خصو يكون فن الكتابه. يعني كنعرفو نديرو لا بوبليسيتي، كنعرفو نكتبو لي تيكست بوبليسيتير، كنعرفو نكتبو اشهار، كنعرفو نكتبو لي زارتيكل، يعني القصص، كنعرفو ستوري تيلينغ، يعني فن القصه. كنعرفو بزاف ديال الحوايج، هذا ما يسمى بالكوبي رايتين. غنتبعوا هاد القصه هذه اللي غتعلمنا شنو هما التسويق، تقنيات التسويق. دونك هاد السيد هذا كما قلنا ديما كيقلب على واحد لانفورماسيون، من بعد كيلقاها في واحد لو بلوغ ديال واحد الماركتور، ولا واحد لاشين يوتيوب، ولا واحد الفورماتور بحالي، ولا كيلقاها، كيفرح وكيدير الثقه عند داك السيد اللي لقى عنده لانفورماسيون ديالو. دونك كيولي يثيق فيه وكيولي يتعامل معاه. هاد السيد بيان اورغانيزي، عنده داكشي مقاد لي استراتيجي ديالو. من بعد كيكون هنا فين كنهضروا على تقنيات الالتقاط. يعني هنا فاش كناخذوا لي كوردوني ديال واحد الانترنت، يعني هذا كيدير فينا الثقه باش بالكونتوني اللي كنبروبوزيو عليه، وكيعطينا لي كوردوني ديالو. وفهاد عندي لا غادي نخدمو بياهو اللي غيمكننا باش نديرو بلوغ كما قلت لكم بورد بريس. الا قلبتو في يوتيوب غتلقاو بزاف ديال لي فيديو وورد بريس اللي غيعلمكم ديرو بلوغ، كتعرفوا كيفاش ديروا دي شين يوتيوب. كاين شوبيفاي باش نكريو دي بوتيك، وكاين جيت ريسبانس بحال انا دابا اللي كنخدم اون فورماسيون في واحد لاباج دو ديستيناسيون. دونك فاش كناخدو باش نتبعوا شويه القصه ونفهموا، كنهضروا دابا على نفق كيفاش كنبيعوا، كيفاش كنقنعوا هذا السيد باش نبيعوا ليه. دونك كيكون مادام هذا السيد عنده تقنيات، الا هو خدا بزاف ديال الجمهور، وخدا بزاف ديال الناس اللي كيثيقوا فيه، اللي بحال هذاك السيد اللي عطاوه الثقه ديالهم وعطاوه لي زادريس ميل ديالهم. فاش كيجمع بزاف ديال لي زادريس ايميل كيعيط على جيت ريسبانس، هذاك لوتي اللي دويت لكم عليه، اللي كيصيفط لي زيميل اوتوماتيكمون. كيصيفط ليه الميل الاول كيقول ليه شي قصه، الميل الثاني كيعطيه شي حل اون بروفوندور، الميل الثالث كيعاود ليه على شي تجربه ولا التجربه الخاصه ديالو في هذاك الدومين وهذاك دونك فاش كيصيفط امير راه ما كيصيفطوش لواحد، راه كيصيفطو لكاع الناس اللي داروا فيه الثقه. وفي الميل الرابع باغ اكزومبل كيدير واحد التوجيه ديال واحد الرابط ديال واحد صفحه المبيعات ديال واحد الباج دو ديستيناسيون اللي كيبيع فيها هو شي برودوي ديال ديك الشركه دافيلياسيون بحال يونلا، ولا شي بلاتفورم وحده اخرى ديال لافيلياسيون، شركه وحده اخرى ديال لافيلياسيون، ولا برودوي ديالو نيت. دونك باش نعاودو نفهمو نعاود نشرح لكم. دونك هاد السيد هذا داروا فيه الناس بالثقه، بزاف ديال الناس الثقه، خدا لي كوردوني ديالهم، بروغرام هاد لوتي،
اي ولا كيبيع. دونك كيما خوتي كاين اللي قاعد كيدير باغ اكزومبل موسيقى، يقدر يبيع اغاني ديالو، يقدر يبيع لي تيشيرت ديالو، يقدر يبيع دي برودوي في انترنت. خصها تعطي للناس في الاول ان كونتوني دو فالور. حنا فين كنعيطوا على ياهو، و باش تفيديليزي الناس من بعد وتكري نفق المبيعات ديالك كتعيط على جيت ري سبانس. غير خصكم عاوتاني منين غادي خصكم تبداو. انا غافيشي ليكم واحد لاباج واحد شي شويه، وقولوا لي شنو هو الرأي ديالكم. الوغ قولوا لي دابا شنو فهمتوا من هاد القضيه. انا فهمت بان باش تبدا في انترنت خصك تعاون الناس اللي عندهم شي مشكل باش يحلوا هذا المشكل. يعني باغ اكزومبل الناس اللي كيديروا الاي كوميرس كيبيعوا لي برودوي، الا جبت لهم انا واحد لوتي واحد السيت اللي غادي يخليهم، ولا واحد الاستراتيجيه اللي غادي تخليهم يزيدوا في المبيعات ديالهم بزاف، اوتوماتيكمون غادي ياخذوه من عندي. دونك هذا هو ملي غادي تبدا غادي تشوف انت شنو غادي كدير في الحياه، شنو هما الهوايه ديالك، شنو تقدر تعطي لهذا المجتمع. حاول تكون في شي نيش اللي تكون كيفاش كنقولوا نيش، كنهضروا على واحد الدومين اللي تقدر تخدم فيه. كاين اللي كيخدموا الجولف باغ اكزومبل، الناس ديال الجولف كتشري مزيان عندها فلوس. كاين اللي كيخدموا باغ اكزومبل دي برودوي كيديروا شوبيفاي، كيبيعوا دي برودوي ديال السيكوريتي ديال الدراري صغار اللي مامون سيكوريتي. غير هو خصو يكون المشكل فريمون ما كيخليش الناس ينعسوا شي حاجه اللي غتكون ضروريه، ولا شي باسيون ديالك وكتعرف كيفاش تجمع لي زادريس ايميل ديال الناس ديالك بارتو في العالم. كاين الناس، كاين بزاف ديال الناس كيشريو، كاين حتى 94% كما كيقولوا. هادو شيفر جو نو سوي با فريمون سور، مي بزاف ديال الناس كيشريو في انترنت. دابا غنهضروا شي شويه على فن الاقناع. داكشي علاش غادي نعيطوا على واحد الكاتب امريكي، عالم نفسي اجتماعي امريكي سميتو روبير شيالديني، من مواليد 27 ابريل 1945، ومشهور بكتابه ديالو عن الاقناع والتسويق. الكتاب ديالو سميتو انفلونس اي مانيبيولاسيون خوتي، كنصحكم باش تقراوه، الي تري امبورطون. هاد الكتاب تيهضر على 6 أذرع رئيسية ديال فن الإقناع باش تقدروا تقنعوا الناس ديالكم وتقدروا تاخدوا لي زادريس ايميل. أنا غنقول لكم كيفاش تقدروا ديروا، غنعطيكم أمثلة من بعد. أول حاجة كنهضروا على الإثبات الاجتماعي، يعني لا بروف سوسيال. ضروري خصو يكون واحد الإثبات الاجتماعي باش نقدروا نقنعوا شي واحد. كاين التقدير، كنهضروا على السلطة، الندرة، والمعاملة بالمثل. دونك هاد الحوايج هادو كيخلقوا لينا فن الاقناع، وغادي نشوفوهم اون ديتاي. نسيت واحد، اسمحوا لي. التماسك والالتزام، سي لا كويرونس اي لونغاجمون، اي سي سكون فا فوار. هادشي اللي غنشوفو من بعد ان شاء الله في هاد المحور. الوغ الاثبات الاجتماعي، الا عطيتكم واحد جوج ديال الصور، واحد الريستورون عامر والريستورون خاوي، وفيكم الجوع، بسيور ما غتمشيوش للريستورون خاوي، وغتمشيو ريستورون عامر، ولا بزاف ديال الناس غيمشيو للريستورون عامر وما يمشيوش للريستورون خاوي. وإلا شي نهار بانوا لكم بحال هاد الناس خايفين وكيجريو، اوتوماتيكمون غادي توليو، ولا الاغلبيه فيكم غيوليو بولد وغادي تردكم. هذا هو الاثبات الاجتماعي. دونك فاش كيكونوا بزاف ديال الناس اللي كيتبعوا شي حاجه، حتى حنا كنبغيو نتبعوها وكنبغيو نشوفوها. دونك كدار بزاف لي سيت، غادي نوريكم بزاف ديال لي زيكزامبل اللي كيهضروا على هادشي ابري في لا ديمونستراسيون. غنهضروا دابا على لو دوزيام اللي هو التقدير. التقدير كيكون جينيرالمون اكسبوزي بار دي بيرسون اللي كيحطوهم كيكونوا بريزونطابل، ولا تيكونوا مشهورين، و كاع لي مارك، وما كرهتش انا وداك الماركتور تا هو مسكين، يكونوا يتصوروا حدا هاد الناس هادو اللي عندهم بزاف ديال المعجبين. وفاش كان الا بغيتو كنبغيو داكشي اللي كيبغيو الناس، ولا اللي كيتبغى ديجا.
حاولوا تعاودوا لا فيديو، تعاودوا ترجعوا للور وتفهموا اشنو قلت. السلطه جينيرالمون السلطه اللي اكسبريمي كتكون بهذاك لو كادر، بالكابيني، بالدكتور، بهذيك الطابليه، لي زوردونونس، فهمتيني؟ الا بغيتي سيرتيفيكا ميديكال، هذا هو لو ديال السلطه. ابخي نقدروا نوضوا شي استاذ اكسبيريمونتي ولا شي بوليسي الا قالك شي حاجه كتيق، ولا شي بيرو ديتود اللي كيعطيك شي. جينيرالمون في هذوك لي زارتيكل كتلقاو بان واحد بيرو ديتود فلاني دار واحد ليتود اللي قالت. دونك هادو دي تكنيك ديال الاقناع. والندرة باش نكسبليكم الندرة، غنعاود نعيط على جولييت او روميو وجولييت. دونك فاش الناس ما بغاوهمش يكونوا بجوج، اوتوماتيكمون داك الحب ديالهم رجع نادر، واللي حاجة اللي نادرة كتكون قيمة ولا بريسيوز. دونك دوكو كون ما حبسوهمش، كون بوتيت طلقوا في عام ولا عامين وقيلا، حيت حبسوهم ولات الندرة ولا الإقناع. روميو كيشوف جولييت شي حاجة نادرة، وجولييت كتشوف روميو شي حاجة نادرة. الوغ المعاملة بالمثل، شي واحد اللي كيعطيك شي كادو ولا كيعرض عليك ولا كيعاونك، كيدير معاك زوين، اوتوماتيكمون كتحس براسك خصك انت تعاونو، وهذه هي المعاملة بالمثل. ابري التماسك والالتزام هو واحد الحاجه انتيليجونت. شحال هادي كانوا كيديروا ليك ان فورمولير ولا استماره ديال التسجيل كتكون طويله وخصك تعمر بزاف. دابا ولاو كيديروا لك في الصفحه واحد جوج ثلاثه ديال الحوايج تعمرهم، الصفحه الثانيه وحده ولا جوج لي شون تعمرهم، ومن بعد في الصفحه الثالثه كتلقى راسك ديجا ضربتي جوج صفحات، كتقول وديجا ضربت داكشي. علاش؟ باسكو هذاك الشيء فيه واحد التماسك وفيه واحد، وانت التزمتي حتى لحد الان. دونك خصك تلتزم، وخصك تكون وخداك لونغاجمون وكتكمل بلا ليك زي ليك. الوغ هادو هما لي تكنيك د ماركتينغ. غادي نحاولوا نشوفوا واحد الامثله ديالها اللي مطبقه في لي سيت انترنت باش تعطيكم واحد الرؤيه، وباش تكونوا في اي بي فريمون في الماركتينغ وتحققوا الاستقلاليه وتقلبوا على هادشي في الانترنت. راه كاين بزاف منه، غادي تفهموا بزاف ديال الحوايج، باسكو انا في هاد لا فورماسيون ما نقدرش نعطيكم كلشي باسكو هذا عالم ما كيتحدش. اوسي غادي نشوفوا جيت ريسبونس مزيان كيفاش نخدموا به. هادشي كلشي في واحد لا ديمونستراسيون. نقول لكم ا تو سويت و ميرسي لحد الان. خوتي خواتاتي، في هاد لا ديمونستراسيون غادي نشوفوا واحد لي زيكزامبل ديال واحد لي سيت مشهورين في العالم، وكيفاش تقدروا تستعملوا دوك لي تكنيك دو بيرسوازيون اللي وريتكم في البيزنس ديالكم، وكيفاش تقدروا تكريو ان فري سيت انترنت اللي كتكون المعايير ديالو دوليه واخر ما كاين في كرياسيون دو سيت انترنت. دونك غنعطيكم دي زيكزامبل. باغ اكزومبل سيت ديال ليون لا، ريغاردي شوفوا هذه هي لا فالور اونيك ولا القيمه الرئيسيه ديال لو سيت. كرييت لايف ستايل يو لوف، يعني تقدر تكري لو ستيل دو في اللي بغيتي. Appel à l'action directement, start here. Et ici, باش تبداو لا جورني ديالكم. Après deux appels à l'action باينين. Après عندكم نعطيكم l'entreprise Airbnb اللي كدير لا لوكاسيون ولا الوساطة في الكراء ديال لي لوجمون الناس فاش كتسافر. وشوفوا توجور ديك لا فالور اونيك اللي كدار في السيت. شو السيت خاوي فيه غير تصاور، وهاد لا فالور اونيك ديال لو سيت اشنو كيديروا. علاش؟ باسكو ان انترنوت خوتي خواتاتي فاش كيجي كيدخل لواحد لو سيت عنده 4 ديال الثواني. عندكم 4 ديال الثواني باش تقنعوه يبقى في لو سيت ديالكم. كيدخل كيقول شنو هو هاد السيت هذا، علاش كيهضر هاد السيت هذا، اشنو خصني ندير دابا. هادو هما 3 ديال البروسيسوس ملي كيدوز شي واحد في السيت ديالكم. دونك الا ما قنعتوش غيقدر يمشي. دونك لا سول مانيير هي ديروا ليه تكونوا كاش كديروا في في لا بروبوزيسيون ديال لا فالور ديالكم، ديال القيمه الحقيقيه ديال السيت ديالكم هنايا. ريغاردي شوفوا معايا غتلقاو بزاف ديال
لي زيكسبيريونس ديال الناس اللي دوزو باش يبينوا لكم لا بروف سوسيال، كيعطيكم لي زوفر ايتترا. كاين بزاف ديال الحوايج اللي تقدروا تشوفوها وتستافدوا منها. هاد السيت هذا ديال واحد امريكي سميتو I will teach you to be rich. غنوريك كيفاش تولي لاباس عليك. شوف شنو كيديروا. هلا كومون فاش هضرت على الناس اللي بريزونطابل، الناس اللي كيعرفوا يديروا لا بريزونطاسيون ويديروا لابريسياسيون، تقدير، كيديروا التصويره ديالهم وكيديروا لي مارك مع من خدامين. وهنا كتكون واحد لا كابتور كيسولك واش كتعرف البوتونسيال ديالك، واش كتعرف القدرات ديالك، ماشي الامكانيات، القدرات. غنشرحوا هادشي من بعد. وكتكليكي هنايا باش تبدا لو تيست. دونك كيعطيك واحد لو تيست وكيريكوبيري لادريس ايميل ديالك باش تولي كليان ديالو ايتترا ايتترا. هنا غتلقاو بزاف ديال المعلومات وتيقول لك كيدير ان اوتر ابيل ا لاكسيون. هنايا جيت ريسبانس اللي كنخدموا معاهم واللي غتخدموا معاهم ان شاء الله حتى هما. ريغاردي سي ان سيت مونديال ستارت يور فري تريل. هنا غتبداو وغيعطيكم شهر غراتوي باش تعلموا. سوف الا كنتو غدوزو مليون لا غادي ضروري خصكم تخلصوا 15 ديال الدولار باش تبداو معايا. لا غراتوي الا بغيتو تعلموا فيه تقدروا تاخذوا ان موا غراتوي عندهم دوزو من السيت ديالهم نيشان. مي ابخي الا دوزتو من لي ليان اللي وريتكم باش دوزو في اي بي اوبليغاتوار خصكم تخلصوا 15 ديال الدولار. هنا كيبينوا لك شنو كيديروا وديريكتومون ستارت كيعاودوا لك واحد لابيل لاكسيون هنايا باش عينيك تمشي مزيان. هنايا داكشي كيكون خفيف وظريف كما كنقولوا بالعربيه. ريغاردي لابريسياسيون، التقدير عاوتاني، الفن كيفاش كيخدموا الناس لي سباس. ياهو اسم البيزنس اللي غادي ديال الشركات الصغيره اللي غنخدموا به ان شاء الله. ليتس جيت ذيس ويب سايت ستارتد. هنا غادي تقدروا تبداو معاهم ديريكتومون. توجور ان ابيل ا لاكسيون كيقولوا لك باش تبدا باش ياخذوا لادريس ايميل ديالك وبدا يصيفطوا لك الا كنتي انتريسي. دابا غنشوفوا واحد البلوغور فرنسي اللي كيدير البلوغين. ريغاردي لا بريزونطاسيون توجور. غنحاول انكتوي يجي لا باج ديالو باش يقدر يعطيني واحد لا تكنيك ديال الالتقاط اللي وريتكم. فوالا ها هي جات. هذه التقنيه ديال الالتقاط اللي دايرها هو envie de vivre de votre blog pour voyager, avoir du temps libre et gagner plus. Oui, je veux apprendre. Tant pis. Donc كيدير لكم هذا بالخضر. علاش؟ باسكو باش تبداو وتعلموا. je reçois plus d'une heure de formation offerte pour apprendre gratuitement. دونك كيعطي واحد لا فورماسيون تعلموا خوتي خواتاتي. تقدروا تعطيو الناس واحد لا فورماسيون في الاول، يعطيوكم لي كوردوني ديالهم، يثيقوا فيكم، ومن بعد تقدروا تبيعوا لهم اللي بغيتو ديروا كليان في انترنت فاسيلمون. هادشي كيبغي غير شويه ديال الوقت وغنوريكم كلشي ان شاء الله. هنا كيدير لا فالور اونيك، القيمه الحقيقيه. شنو غيدير؟ اللوغو صغير. هنا كيعاود يفكر اللي بغى يحط لادريس ايميل ديالو هنايا ويجيو لي فورماسيون. recevez une heure de formation pour créer votre blog. كيفاش تكري السيت ديالك، البلوك ديالك عند يوريك. هنا نشوفوا السيت ديال ابل كيفاش كيلعبوا على ليسباس وكيديروا الماركتينغ مينيمال، كيفاش كيخليو هاد الجناب باش يركزوا لا فيو ديالك على لو برودوي ديالهم. بحال هكا تقدروا تصاوبوا لي باج ديالكم خوتي خواتاتي وديروا لا فالور اجوتي. فيسبوك باغاي، جبت لكم فيسبوك. هي القيمه الحقيقيه ديال السيت ديالهم. شنو كيديروا افيك فيسبوك؟ بارطاجي ريستي اون كونتاكت افيك فوتر انتوراج. هنا شي بالزربه خصكم كيقولوا لكم باش الا كنتو عندكم بون هنا باش تقيدوا ابيل ا لاكسيون توجور باش تبداو. دونك كاع لي سيت العالميين. هنا خوتي خواتاتي هنا واحد لو موديول الاخر اللي غادي نوري لكم هو البلاصه اللي غادي تلقاو فيها لي كوميسيون ديالكم، لي زادريس ايميل اللي جمعتو. وواحد هنايا غتقدروا ديروا ودوزوا البيمون ديالكم. ما بقى ليا خوتي خواتاتي الا نشكركم على الوقت اللي دوزتو معايا، ونتمنى ان هاد الفورماسيون زادتكم شي حاجه في الحياه ديالكم. و كنشكركم بزاف على الوقت اللي نتمنى ما ضيعتوش معايا واستفدتوا بزاف ديال الحوايج، وتكونوا لحد الان ان شاء الله بديتوا واحد التجربه اللي مخالفه لداكشي اللي عرفتوه بافون. و لا كونسيونس ديالكم، الادراك ديالكم تحل على بزاف ديال الحوايج جديده، وبديتوا حيدتوا شويه ديال لي زوبستاكل وبديتوا كتشوفوا بعيد في لا فيزيون ديالكم.
اللي خصكم تعرفوه هو ان نتوما عندكم واحد لو بوتونسييل وعندكم واحد لا كومبيتونس. لو بوتونسييل ديالكم هما القدرات ديالكم، هما القوة، ديك القوة الذاتية اللي كتجيريكم، لا فورس اللي عندكم في عقلكم، كتنفسوا، القلب كيضرب، عينيك كيرمشوا. سي توت اون فورس، سي توت ان ميكانيزم كي مارش، والقوة ديالو كبيرة كبيرة، ونقدروا نديروا بزاف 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 ديال الحوايج. اما لا كومبيتونس ولا الكفاءة اخوتي، كما كندير انا لا فورماسيون باغ اكزومبل، هي واحد الحاجة ماشي جيت من الاول وتعلمت كيفاش ندير اون فورماسيون فرنساوية وبالعربية. هو واحد الحاجة اللي ترينيت عليها وخدمت اكثر من 10 سنين في لا فورماسيون، ولات كتجيني براتيكمون ساهله، نقدر نجلس فاسيلمون ديفون اورديناتور وندير فورماسيون. المونتاج اللي كيكون معذب وصعيب شي شويه، مي يوميا كنقرب من، كندير شي حاجه وكنقرب من الاهداف ديالي. ونتمنى بان ديروا بحالي وتقلبوا في انترنت، ولا انا نحاول لو ماكسيموم ديال نترجم لكم كاع داكشي اللي كاين في السوق بالفرنساويه، نترجمو لكم بالدارجه بحال هكا ساهل، ونعطيكم معلومات باش تبداو في واحد البيزنس. حقاش يون لا غتعاونكم بصح، ولكن هذاك لوتي جيت ريسبانس اللي غنشوفوه في واحد الفيديو من بعد غادي يخليكم ديروا بزاف وبزاف وبزاف ديال الحوايج. الا بغيتو ديروا دي فيديو وتبيعوا دي برودوي، انستغرام تكريو واحد لا كوميونيتي كبيره، شين يوتيوب كتبريزونتيو واحد لا تيماتيك كما علمتكم. بداو من جو فو ايدي هاد الناس باش يحلوا هاد المشكل. غتلقاو بزاف ديال لي تيماتيك. انا باغي نعاون الناس اللي خدامين واللي ما خدامينش باش يكريو، باش يديروا شي حاجه في حياتهم ويقدروا يكريو لو بيزنس ديالهم. هادشي علاش كندير هاد لي فورماسيون، وكنستافد من الخبره ديالي في لا فورماسيون، وكنحاول نقرا باش نكمل العشق ديالي للماركتينغ بلا فورماسيون، وندير واحد لا سينيرجي بيناتهم، ونعطيكم هاد لو برودوي اللي شفتوا معايا. نتمنى بان هاد لو برودوي كانت ليه فائده كبيره، و جيسبر غادي تبداو لو بلوتو بوسيبل. هادشي ساهل، ما كيتطلبش شي حوايج كبار بزاف ولا واحد بزاف ديال الفلوس باش نديروه. هادشي خاصكم غير توكلوا على الله وتقلبوا على كاع لي زانفورماسيون. ما تنساوش ديروا تكليكيو على هاد جوج ديال الحوايج باش يجيوكم الجديد، وإلا كانت شي فورماسيون جديدة باش نقدروا نشدوا الطريق انصامبل. وها هو لو ليان مرة أخرى باش تلقاو لا فورماسيون كومبليت فابور، اللي نتمنى انها ضافت لكم شي حاجه في حياتكم. خوكم كيقول لكم ميرسي بوكو الوقت اللي عطيتوني، والى اللقاء في فيديو واحد اخرى ان شاء الله.